يرجعون. صدق الله العظيم. قال الشاعر: مات الناس ومات الكمال، مات الناس ومات الكمال، وصاح صرف الدهر أين الرجال. أيها الإخوة الأفاضل وسادة الأعازم وحضرات، أريد اليوم أن أتحدث عن مأساة الشعب المسلم المنكوب، ولكنني محتار جدا، فإنني لا أدري كيف أبدأ الحديث ومن أين أبدأ. هل أذهب بكم إلى الماضي فأقص عليكم قصة هلاك المسلمين على يد جنكيز خان، أو أقص عليكم قصة هلاكهم على يد هولاكو خان، أو أقص عليكم قصة دمارهم في إيزبال، أو أقص عليكم قصة تمزقهم في إيطاليا وألبانيا والدول الأخرى، أو أذهب بكم إلى المستقبل فأقص عليكم قصة هلاكهم وغلبة أعدائهم قرب الساعة، ولكن لا أقص عليكم قصص الماضي فإنه مزى ما مزى، ولا أقص عليكم قصص المستقبل فإن غدا لناظره قريب. إذا لم تبق هاتان الجهتان فلا بد من أن أقص عليكم قصة الحاضر، وأنا في هذه المرحلة إذا أحتاج، فهل أقص عليكم قصة فلسطين المسلمة، أو أقص عليكم قصة أفغانستان المسلمة، وهل أحدثكم عن المأساة الشعب المسلم الصين، أو أقص عليكم قصة الشعب المسلم البرمي، أو أقص عليكم قصة الشعب المسلم الروسي؟ لا أحدثكم عن فلسطين المسلمة ولا عن أفغانستان المسلمة، وكذا لا أحدثكم عن المسلم البرمة ولا عن المسلم الهند، ولكن أقص عليكم قصة الشعب المسلم الهند. الشعب المسلم الهند فحسب، سواء كان من ولاية بيهار أو كان من ولاية غجرات، سواء كان من ولاية مدھیہ پردیش أو كان من ولاية اتر پردیش، سواء كان من ولاية بيهار، الجميع محصورون بالأخطار ومصابون بالمصائب. على كل حال، ليست هذه القصة قصة رقيهم وتمزقهم وقصة تقدمهم وتمزقهم، ولكنها قصة دمارهم وهلاكهم، وقصة انحطاطهم وانخفاضهم، وقصة صريخهم وصيحاتهم. كيف أقص والقلم يعجز عن أن يكتبها بتمامها، ولا يستطيع أي عقل أن يتصورها، ولا يستطيع أي لسان أن ينطق بها، ولا يستطيع أي عقل أن يتصورها، ولكن أقص قليلا بقلب حزين. يا أيها الإخوة الأفاضل، إن الأوزاع الراهنة التي يمر بها الشعب المسلم الهند اليوم ليست خافية على أحد. المسلمون محصورون من كل جهة وجوانب، الكفرة والهنادق يتعرضون بأموالهم وأنفسهم، والحسد يأكل صدورهم، والغل يفري قلوبهم، والغضب يعمي بصائرهم، فينقضون عليهم ظلما ويقتلون أولادهم ويهتكون أعراضهم ويسلبون أموالهم، ولا يرحمون الصغار الأبرياء، ولا يرحمون المشايخ الأتقياء، ولا يعفون عن العاجزات الغافلات. فالحاصل ليس في مشارق الهند ومغاربها وفقراها وبلادها إلا دماء المسلمين وبيوتهم الخرابة ومساجدهم الخرابة ومدارسهم الخالية. ففي هذه الظروف يا أيها الإخوة الأفاضل، كل شيء ينتظركم، كل شيء يناديكم. الشعب المسلم يناديكم، التاج محل في آجرة يناديكم، والمسجد الجامع لداري يناديكم، والقلعة الحمراء لداري تناديكم، ومدارس قطب في حيدرآباد تناديكم، ولا تناديكم هذه الآثار بل السماء تناديكم، والأرض تناديكم، وكل ذرة من ذرات العالم تناديكم، والشيوخ ينادونكم، والصبيان ينادونكم، وهؤلاء لا ينادونكم بل يسألونكم أيضا. الأمهات يسألنكم أين ذهب أبناؤنا الذين كانوا يقطعون الأيدي التي كانت تعتد إلى شرفنا والأخوات يسألنكم أين ذهب إخوتنا الذين كانوا يتفاننون في إشارتنا وكانت يقطعون الأيدي التي كانت تعتد إلى حرمتنا. والشيوخ يسألونكم أين ذهب صغارنا الذين كانوا يستهلكون في سبيل مرضاتنا ويحافظون على حرمة لحياتنا البيضاء. والصبيان ينادونكم أين ذهب كبارنا الذين كانوا يخاطرون بأنفسهم في سبيل محبتنا. يا أيها الإخوة الأفاضل، إن لم تسمعوا هذه النداءات فمن يسمعها؟ وإن لم تغيثوا المظلومين
لم تعينوا المنكوبين فمن يعينهم؟ فهل أنتم تستطيعون أن تجعلوا أصابعكم أن لا تسمعوا هذه النداءات؟ أو تستطيعون أن تغمضوا عيونكم عن هذه الحقيقة؟ كلا وألف مرة كلا. فإذا كان الأمر كذلك فما تنتصرون؟ أما حان لكم الوقت أن تستيقظوا من رقادكم الطويل؟ إلى متى تكونون نائمين؟ وإلى متى تكونون غافلين؟ انهزوا وافتحوا عيونكم، أنتم ولدتم لقيادة العالم. اخرجوا من زواياكم ومدارسكم ومساجدكم وانفخوا في المجتمعات الإسلامية روح المؤدبة والأخوة. ووفقنا الله تعالى لما يحب ويرضى. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، बहुत खूब।